السلام عليكم الاخوان. Donc غادي تشوفوا في هذا الفيديو كما كتشوفوا، شفتوا déjà épuisé ديال الصراحه. هو شوف ال farming فيه راس المال، après تقدر كاع نشري هاد 4 المليون. Du coup هنا كتعرف انه l'item مولاي اللي حطو باغي غير يبيعو، ما كونكونسطا يعني. شحال بعد 100 نمشي 60 40 50 60 الف كاما ديال الربح. باش فيه الصرف الصراحة خاصها طيح على l'item زوين. فيه لقيتي انه la valeur طايحه، فراه انت راه تقدر ما غاديش تجينيري داك ال profit. اليوم غادي ندير واحد شوية ديال، normalement كنت كنجمع les kamas. بيت انا نهضرو شوية على ال brisage ونهضرو على المهم غادي نديرو gameplay. OK، donc شنو درت هنا؟ هنا كنت خديت واحد ال panneau pot باش على حسب فاش كتجمع les ressources يكون عندك ال pot باش ما تبقاش غادي يجي. Nouvel set ديالي خليت هادي couronne d'Alistar، خليتها، خديت cape du valet veinard، cape du valet veinard aussi، gants du valet veinard. Donc هاد الثلاثة هادو عطاوني واحد ال set، عطاوني panoplie. Après عندي anneau d'Alistar، bottes d'Alistar، وخاصني واحد la ceinture. المهم هادو بثلاثة هما راه panneau، ولكن ماشي shield. OK، ال shield على حسب، نقدر ناخد ال shield 50، 40 chance، 40 puissance، mais غالبا غادي ناخد ال shield. 3 objets، 4 objets، esquive PM 40 10 40 10 un P 1. OK، de toute façon عندي un P، ولكن OK غير ثلاثة منها يعطوك un PA. Donc بالنسبة la ceinture بغيت ناخد هاد اللعيبة هادي. الصراحة ما بقيتش كنقصر بزاف هاد الايامات. بعض المرات كيطلع اكدوفوس في الراس صراحة. Donc بغيت غير ندير هاد الفيديو نطلع لكم وصافي، باش تخليو la chaîne كاينة، ماشي كاين اللي كيكري une chaîne وكيغبر. Donc شنو قلنا؟ واحد 199. Donc هاد la panneau هادي بغيتها تكون هاد la ceinture هادي هي اللي خاصني. لا ماشي هادي، يا ربي، هادي sans gloriole. Sans gloriole كدير 450، 400. نشوفو الجيت ديالها 350 80 350 80 15 15 10 10 10 350 80. Ceinture auréole sans gloriole sans. OK كي هذا 72 34 10 10، هادي قاع 12 dommage critique. OK هادي مزيانة هادي، ولكن شحال؟ 15 dommage، خاص يكون فيها 15. OK هادي ناضية، هادي 345 80 ناضية. هادي غير نساها. 400 dommage، 474. انا لا غادي ناخد هادي، هادي مزيانة هادي، ما كدير 5 700، donc باقي واحد 2 المليون. OK donc غادي نمشيو نموديفيو les prix ديال les runes، غادي نهضرو شوية على ال brisage. ال brisage دابا هو فاش كضرب فيه les kamas كيبان لك داكشي اللي كنتي كدير في ال farming. ما كيبقى يساوي والو، لانه دغيا كيدخلوك les kamas، كتولي تقلب على الربح السريع. تيبان لك داكشي ديال ال farming كاع ما منوش، لانه بحال كتضيع فيه وقتك. الصراحة هو شوف، ال farming تجمع فيه راس المال و après تكملها، تبقى دير مره مره brisage فيه الصرف. الصراحة خاصها طيح على l'item زوين. المهم غادي نوريكم بعض التقنيات اللي كندير في ال brisage، ما غادي نوريكم بعض التقنيات اللي كندير. mais هاد الايامات هادو بعدا Brufut ما بقاش خدام، ما عرفتش علاش. خدام ليا في واحد البلاصة في ال browser ديال سامسونج، ال browser ديال سامسونج خدام ليا في portable. À part ça ما تدخل ليه ما تيبان ليك والو، ما كتقدرش تسيليكسيوني. تقدر تدخل ال code source ديال la page و تسيليكسيونو automatiquement، دير تا ال cache directement، تكتب السمية ديال ال serveur ديالك. نقدر ندير لكم une vidéo الا بغيتو نبحث في الموضوع. Alors هنا ouais OK، غادي نبدلو هادشي كامل هنا، يعودو تعطلو تياخد الوقت هادشي باش كيتباع، خصوصا الى من بعد المرات فاش كنبغيزي. وقعت لي اول البارح، كنت كنبغيزي بحال هكا و المهم لقيت واحد l'item rentable في شي 100,000 kama ديال rentabilité par item، وكاين في ال HDV. Du coup انا مشيت شريت 3 items بحال هكا، مشيت جيت لسميتو، جيت لل concasseur، حطيت les items وانا نسى ما ندير ال focus، مشى ليا كلشي. فعلا هاد ال brisage خاصك تركز فيه، sinon هو ال brisage ما فيه شي حاجة صعيبه. هو كتشد واحد ال item كتبغيزيه كيعطيك des runes، على حسب les stats اللي عندك في ال item كتاخد des runes. كانوا les stats كتار، ال génération ديال les runes كتكون كثيره. mais كاين واحد العامل اللي هو ال coefficient. الا كان ال coefficient طالع فانه ال génération ديال les runes كيتخاد بعين الاعتبار داك ال coefficient وكيضرب باش كيعطيك واحد sous une formule، ومن بعد داك ال coefficient كيتخاد بعين الاعتبار في ديك la formule باش كيديتيرميني شحال د les runes غادي تاخد. وقد ما كان داك ال coefficient طالع، قد ما كتجينيرا بزاف د les runes وكيكون ال profit. في هاد اللقطة هادي بانه ال coefficient كيبقى يهبط كل ما بريسيتي l'item. مثلا لقيتي واحد ال item rentable، une fois كتبغيزيه داك ال coefficient كيبقى يهبط، du coup ال génération ديال les runes ما كتبقاش بزاف، ما كتبقاش كثيره، du coup ما كيبقاش rentable. ولا ال coefficient كيهبط دغيا اكثر، السرعة باش كيهبط اكثر من اكبر بكثير من السرعة باش كيطلع. Donc خاص l'item ما يتبريزاش بزاف باش انه يرجع rentable. Donc c'est ça، هذا هو ال plan. Donc كيبقى زهر، mais تقدر شويه. Donc غادي ما عنديش باش نقدر هو شو واحد باش حاطهم ب4000 جيلو هادو. اش بلاتي نمشي نشريهم انا. الا كانت rune vie دايرة 4000 فهمتي نشريها انا، ماشي والله الا 4000 يا خويا نشريهم. اخويا شيطان عليك les kamas، ولكن راه تلقى عنده واحد stock. زهر، شو على زهر. OK نقد كاع نشري هاد 4 المليون كاملة. دابا هي. Okay، السيد هذا حط 1000. شوفو دابا خلانا كنسيليكسيونيو من الاخر. Donc كيما قلت لكم كتسميتو، عرفتي اش نديرو؟ نديرو واحد ال plan واعر، نديرو بحال هكا، غنديرو retirer، نديرو بحال هكا. دابا غادي نعاود نحط. Brisage، ال plan اللي فيه هو انه دابا انت مثلا كتجي، فهما ال brisage كما كيقولوا هو كتشري المعلومه، يعني انت فاش كتبريزي داك ال brisage هذاك كتخلص عليه واحد le coût، هو داك l'équipement يقدر يكون rentable يقدر ما يكونش rentable، ولكن فاش كيكون rentable بحال انت الا شريتي واحد المعلومة ديال comme quoi راه هاد l'équipement هذا راه ال coefficient ديالو هو قدا قدا. Ce qui fait دابا انت مثلا لقيتي واحد l'équipement rentable ومشيتي شريتي les ressources باش تبريزيه، ديك المعلومة automatiquement كتشريها مع الا ما كانش عندك ال métier level 200، مثلا لقيتي des bottes وما كانش عندك cordonnier level 200، t'es obligé انك تشري ديك المعلومة مع داك الشخص، لانه باش كيشوف غادي تقاد واحد 20 bottes راه كيعرف انه راه داك l'équipement فيه واحد la rentabilité. Par contre ما نقدرش نقول لك راه صراحة عمرو وقعت ليا، عمري مشيت نبريزي شي item وبريزي عليا شي واحد ومن بعد لقيت انه ال coefficient طاح دغيا، صراحة عمرها وقعت. Mais تقدر واحد النهار كنت طلبت لواحد السيد باش يكرافتي ليا وما بغاش، عصبني. Donc هذا من جهة، donc كيما قلنا كتشري المعلومة مع شخص. من جهة اخرى شنو كدير؟ كتجي هنا كتبقى تقلب على les équipes. Mais ردوا البال مؤخرا ما عرفتش حنا بعدا في ال serveur ديالنا شنو وقع. اللي وقع هو انه ولينا كنشوفو des items، مثلا هاد les boucliers de taverne، ولا كنشوفو des items بحال هكا بزاف، كتلقى بنادم مفلاضي ال market بهاد les items، ماشي زعما بواحد الطريقة غير Donc انا شنو نقدر نقول لكم، قلبوا على des items اللي فيهم des stats طالعين بحال هكا. اولا انا شنو كندير، انا كنقلب على شي واحد اللي حط l'item ديالو باغي غير يتخلص منه، يعني باغي غير يتخلص من l'item ديالو. Donc ال pattern اللي كنقلب عليه اولا الحاجة اللي كتعاود هو كنقلب على واحد ال bloc ديال les items اللي محطوطين. هذا bloc طويل mais هذا تقريبا، mais تقريبا كتلقى واحد 10 د les items بحال هكا، كتلقى حد هنا ياك. وهاد l'item هذا مثلا كتلقاه داير واحد 218، okay، كتلقاه كيبداو في 280، okay. كتلقى هنا كلشي كيبقى من هنا، كتلقى ال prix تصاعدي، وكتلقى فوق منه بالضبط كتلقى واحد ال item اللي هابط بزاف، كاين واحد différence ديال ال prix طالع. Du coup هنا كتعرف انه l'item مولاي اللي حطو باغي غير يبيعو، ما كونكاساش، ما بريزاش. Donc انت تقدر تاخذ هاد غادي نقلب لكم على شي ceinture de Jinglong. Okay. Alors 217، هذا حطو ب230. حاجة أخرى اللي خاصكم دابا، هذا ما غاديش نشري، علاش؟ لانه 130 217، لانه ال prix moyen اللي كاين هنا 217,000 ماشي هو اللي كاين هنا 130,000. ما كاينش واحد الفرق كبير بين ال prix moyen. Donc انت غادي تاخد هو الاول، غتاخد بعين الاعتبار ال prix moyen، ال prix ديال l'item في ال HDV، وغادي تاخد بعين الاعتبار ال prix moyen، وغادي تاخد بعين الاعتبار شحال من item كاين محطوط، شحال من item كاين مليستي في ال HDV. بحال دابا هذا c'est très هذا هو ال bloc اللي كنقول لكم، هذه ال liste ديال les items اللي كتكون صغيره. دابا كون لقيت انا شي item هنا ب70,000 كاما ولا ب100,000 كاما، غادي غناخدو بعيني مغمضين. Donc c'est ça. Mais بحال هذا دابا ما غاديش ناخدو هذا، لا، هذا طويله و déjà بنادم بغيزاه، donc ما غاديش غادي ن éviter بحال هاد غادي ن éviter بحال هاد بحال هذا دابا. ولكن لا، هذا لا، هذا ماشي complet. دابا كتقلب على شي pattern بحال هذا، pattern بحال هذا، une fois تلقى هذا. دابا هذا كون كان عنده les caractéristiques كاملين غادي ناخدو. نشوفو شي item اخر. بالنسبة les runes، خص تبغيزي على حسب les runes les rentables، les runes اللي غادي يتباعو ليك، rune ديال ال vita، rune ديال rune taux dommage neutre، dommage feu، dommage، هادو des runes كيتباعو. خاص غير تلقى l'item زوين اللي تقدر دير به une fortune. بحال هذا ما غاديش نزعم عليه. هادشي واحد فلاض ال market ما عرفتش شنو واقع بالضبط، ولكن c'est pas لم اعهد ال market بهاد الطريقة هادي. عجب 188، ولكن كاين شي حاجة Donc كتبقى تقلب بحال هكا حتى كتلقى l'item اللي مزيان. نشوف لك انا 100,000 كاما. يمكن شحال prix moyen 198، ماشي شي حاجة. هذا قلب عليه، هذا كنحاولو نطلعو شوية les équipements HL. دابا هذا غادي تشريه، هذا ما غاديش تشريه، هذا باينة ماشي، هذا ماشي غير تيبويزا، فات ال épuisage ديك الجهة. بغيتو نديرو un test نديروه، pas de problème. ها نتوما غادي تشوفو دابا بحال هذا غادي تقولبها فيه بلا ما غادي يشري. OK ناخدو واحد، حنا ما عندناش مشكل ناخدو هذا 39,000 كام هاك نص. بالنسبة لهذا المهم كاين بنادم في ال brisage كيدير بزاف كيدير calculatrice الحساب بزاف. انا ما كنحملش نديطايا بزاف لانه ماشي حتى لديك الدرجة. المهم كيدير l'Excel و كيمشي بعيد، هو مزيان ولكن انا ماشي حتى لديك الدرجة. المهم كل واحد فاش كيرتاح. Donc شنو هذا؟ انو سكارغو هذا شحال هذا تعطيو ما فيهش rentabilité. غير باش نوريكم شنو واقع في ال market، لانه شي حاجه ما عرفتش شي حاجه ماشي حتى ليه. بريفوس. Ok. Mais vu que c'est 39 000 kamas, ça, c'est pas grave. ماشي شي. Ok, غادي نديرو résistance eau. واش غتلقاو بانه épuisé déjà. Ok, let's go نشوفو هاد شنو واقع في هاد ال market هذا، حيتاش it's too good to be true كما كيقولوا. كاين شي, there is a catch. Donc غادي نجيو هنا. بام بام بام. قلنا résistance. او كيما كتشوفوا، شفتوا déjà épuisé ديال بصح. Donc ردوا البال من هاد les، راك عارفه، ردوا البال من هاد les، ما عرفتش واش في ال serveur ديالكم عندكم نفس ال plan، ولكن ردوا البال من هاد les équipements. Donc غادي نرجعو نديرو شي brisage اخر، نشوفو. Dommage ما لقيتش l'item اللي بغيت نوريكم، mais bon, c'est pas grave. Façonneur، نديرو façonneur، نقلبو غير façonneur. اجي بعدا، انا واحد ال item انا عاقل عليه، rentable، واحد les ماشي épée، ها هو، ماشي هكا، هذا عاقل عليه، rentable. غادي نمشيو لل façonneur، نديرو ال level ديالي اللي هو نجي façonneur 100 100 100 100 100 100 147. Ok، نجيو هنا 147. ايه، دابا هادشي كنفلتريو، ماشي كنفوتو الفلتر لديك الجهة. المهم عندنا واحد liste ديال les items. Ok، هذا حتى هو ما غاديش. بحال شي واحد خسر ال brisage، ما عرفتش وقع ليه، واش مشى، ما عرفتش. 39,000 grammes، bouclier de Houdini، brisage خسر، علاش؟ ما عرفتش. هذا بعدا ما هذا de les items très connus، بلا ما تكونكاس، بلا ما تبريزيوهم، لانه ما غاديش pas rentable. هذا نفوتو، هذا فوتو، هذا فوتو. Ok، نديرو بحال هكا، يعني نديرو كلشي، مغاديش، ولكن هاد خونا هذا غادي يكون، او هاد خونا هذا عندو كلشي les métiers، كلشي les métiers ميتين. ميمكنش دير واحد décision. بهاد les prix هادو اللي كتشوف، تقدروا كاع تقلبوا على ال brisage، لانه alors هذا 380 ما غاديش نشريو. دابا انا اش كندير؟ اولا دابا انا غير كنكومباري ال average price مع ال prix moyen مع ال prix اللي ديال اخر item محطوط في HDV. هادشي اللي كندير. Donc بوب بوب، je m'en fous de l'item. Ok. 300. شو هذا؟ ما الطريقة باش محطوطة هادي ما غاديش. 300، 300، 363، 400. Marteau bleu rond. Alors normalement هو كيدير 363,000 كام، ال prix الاخر ديالو 150,000 كام، 160,000 كاما، 290، 300، 344، 900. هذا نقدر نزعم عليه. هذا الصراحة كيبان ليا هي ما خفت نكذب rentable. Alors marteau bleu rond. هذا يقدر يكون rentable. لا لا، ماشي rentable. تقدر دير ليه ال vitalité. واخا غادي ناخدو هذا 150,000 كاما ونمشيو نبريزيوه، وغادي نبريزيو على ما كاينش كاع في، ما محطوطش في Briffuls، ما فيه والو. غادي نمشيو نبريزيو على ال vitalité. OK، لانه ال vitalité هي اللي حاضرة بقوة. OK، vitalité، on croise nos doigts. شحال شريتو؟ 150,000 كاما، 203,000 كاما. هو merde، واش ما درتش ال focus؟ راه هكا كيوقع لي، راه ماشي اول مره. ماشي مشكل، هذا نمشيو نجيبوه عاوتاني. دابا بلا focus وطلع rentable. Marteau bleu rond. OK، عاوتاني ديك ال arme de chasse هذيك نسا، هذيك ما غاديش تتباع، هذيك قليله هذيك اللي كيديرها. تفو. OK، شفتوا ال pattern اللي قلت لكم؟ هذاك هو ال pattern اللي خاصكم تقلبوا عليه. اوتيل دي mais ردوا بالكم هاد الايامات راه ما هاديك ال market is flooded، ما عرفتش علاش. بعدا حنا عندنا ال serveur. OK، اش قلنا؟ Vitalité يجينا 19,000 كاما، يعني شحال بعد؟ 160، 40، 50، 60,000 كاما ديال الربح، 60,000 كاما، 60,000 كاما بالضحك، فهمتو؟ Mais ça prend du temps باش تلقى l'item زوين اللي تقدر تقول هاد l'item هذا كنظن غادي يكون rentable. C'est ça le عاوتاني مشيتي تا ولفتي هاد ال brisage كتولي. ولكن دابا شكون كيدير brisage spécial؟ نعرف de chasse، ما عمري كاع سمعت بهاد الاخر. هادو ديال الواقيلا اللي alors انا 11,897. عرفتي طلعوا لي هاد les runes ديال ال vie، طلعوا لي في راسي بكثرة ما كانوا عندي. واو، 19,499. ولكن بلاتي، هذاك اللي عطاني ديك l'estimation عطا ليا على وديت. عرفتي دابا بحال هاد ال runes هادو غادي نخليهم، ما غاديش نبيعهم دابا، غنخليهم تيطلع ال prix، فهمتو؟ راه الا شفتو دابا هذا مثلا، دابا عندي هاد 1900 مثلا، لا قدر الله كنت لقيت d'autres items وكان عندي بزاف هذا، وهنا كيبان ليا ال prix، حيتاش ال prix اللي كيعطيك كي basé على la valeur estimée. Donc انت الا كنتي مشيتي تحطهم في l'HDV ولقيتي انه la valeur طايحه، فراه انت راه تقدر ما غاديش ت générer داك ال profit اللي عطاك هو. Du coup شنو تقدر دير؟ تقدر تشدهم تحطهم في la banque ديالك، تخليهم عندك، تسنى حتى تيبان لك ال prix طلع. Une fois يبان لك ال prix طلع، حطهم وغادي دير ال profit. Donc غادي نخلي هادي بحال هكا. هادي كدير 12499. Donc c'est ça الدراري، هذا هو ال plan. نتمنى تكون عجبتكم الفيديو et c'est ça. Donc تهناو، تهلاو ومع السلامه.